السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المتابعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ راه حنا فرحانين هذا النهار. كي درتو شوية؟ الصحة ديالكم، اموراتكم، كلشي بخير وعلى خير؟ ان شاء الله يكون عليكم هذا العيد بالصحة والسرور، ويعيدوا علينا ربي بأعوام مديدة يا رب العالمين، ويكون تقبل منا ان شاء الله الصلاة والصيام وصالح الأعمال. وكنبغي نشكر المتبعين ديالي كاملين، وكنبغي نشكر زوجة خويا العروسي نديم من هنا حتى لبلجيك. كنقول لك عواشر مبروكه، وان شاء الله يتقبل الله منا ومنك صالح الاعمال. والزوج ديالك كذلك، الاخ العروسي، شكرا لك خويا، شكرا لك، تقبل الله منا ومنك صالح الاعمال. والوليدات ديالك كنبغي نسلم عليهم تا هما، واحد البوسه من عند خالتكم. والمتبعين ديالي كاملين، والاخت رابحه، يومية رابحه، كنبغي نسلم عليك من هذا الفيديو، كنقول لك عواشر مبروكه. والاخت اللي من بيت قلب الدار اللي كيتنساو بكثرة بزاف ديال الاسماوات وبزاف ديال هذا كداكشي باش كتنساو لي، كنبغي نسلم عليك اختي من قلب الدار. وكنبغي نسلم على اختي حتى هي سهام، وكنبغي نسلم على القنوات كاملين، كنبغي نسلم على نعيمه، كاملين كنسلم عليكم وتحياتي لكم. والمهم خليكم معايا، غادا نشارك معكم ماشي الفطور هذا، يعني الكسكروت، يعني حتى الصباح حتى حطيت وفطرت، وغنحط لكم واحد اللقطة من هذاك الفطور ان شاء الله باذن الله. وخليكم معايا ان شاء الله باذن الله. غادي نديرو البخور ديالنا الاول، غنشعلوا واحد الجميره. ها نتوما معايا المتابعين ديالي، خليكم معايا، ان شاء الله يكون كلشي واضح لكم وباين المتابعين ديالي. انا شعلتها بالمقلوب، معليش. نجيب الملقاط. ابو يوسف، ابو يوسف. ايوه. تعطيني ملقاط حق البخور. شو اعطيك؟ ملقاط، ملقاط. وين؟ شعلتها في مكان البخور، الدرجة حق البخور. شعلتها بالمقلوب المتابعين ديالي، وغادي نشارك معكم الاشياء اللي يعني صايبت وداك الشيء. راه ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله، فرحت بزاف ملي كندخل عند بزاف ديال اليوتيوبر، بزاف ما شاء الله. شوف باينة مزيان، باينة مزيان، صافي. كنبغي نشكرهم وفرحت بزاف ملي شفت بزاف ديال الاجواء، فرحت بزاف خصوصا الناس ديال المغرب. فرحت وحق الله العظيم الا ما فرحت بزاف بزاف. تعال تجلس الوجه الا بغيتي. المهم هذا هو سميتو هو شعاش. تعال معايا ندير البخور ديالي وغادا نصايب معكم اتاي. هذا هو العود ديالي المتابعين ديالي، هاد العود عزيز بزاف وغندخر به المتبعين ديالي. غير الصباح باش طلقتو قلت للزوج شم هاد العود ورد عليا، قال لي فوقاش خديتيه؟ قلت له شم، وتقول شكون اللي كيعرف في العود، انت ولا انا؟ ما شاء الله واحد الريحة، واحد الريحة. وكنبخر المتبعين ديالي كاملين، المتابعين ديالي كاملين، وكنبخر كاملين المتابعين ديالي. ومن هنا حتى لاختي نديم بلجيك والزوج ديالك، نتوما كنبخركم بالعود. كنبخر الاخوات كاملين، الاخت رابحه، الاخت نعيمه، الاخت سهام، الاخت من قلب الدار، كنسلم عليكم كاملين. وكنسلم على الاخت الصديقة الوفيه اللي في فرنسا دابا، كنسلم على الاخت اللي في ايطاليا، كاملين كنسلم عليكم وكنحماق عليكم. وكنبخر المتابعين ديالي كاملين بدون استثناء، وكاملين ما شاء الله كاملين دخلت لعندكم. راه اللي ما دخلت لهاش وشفتوني ما دخلت لهاش والا راه كثر عليا بزاف، دايرة انا اشتراك للناس، دايرة بزاف اشتراك للناس. نبخركم عاوتاني بالشيء، يعني ما نقول لكمش ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك، شيء عظيم، المسك الاصلي ما شاء الله. المهم نبخر المتابعين ديالي كاملين وغنوريكم هادو المتابعين ديالي. خلاص هذا الماء، هادو المكسرات ديالي المتابعين ديالي ما شاء الله، يعني هذا ال goûter ديالنا ما شاء الله اللهم بارك. هذه الشباكيه ديالنا المتابعين، هادو التمر المتابعين ديالي، هذه الشباكيه ديالي المتابعين، التمر ديالي الناشف والتمر اللي باللوز بالمكسرات. المسمن ديالي المتابعين ما شاء الله راني مغطياه ما شاء الله اللهم بارك، ما عرفتش واش يبان معكم ولا لا. الكيكه ديالي المتابعين، كيكة ديال التفاح ما شاء الله، ما كاينش اللي ما كيعرفش يصايب سميتو ما شاء الله. وهادو المعسلات ديالي يا سلام ما شاء الله، حطيت باش القياس اللي غناكلو لان جهة فيها السمسم. الراس ديالها. هادشي اللي كاين المتابعين، خلاص هادشي غير جاهز المتابعين ديالي. هادو البسكوتات ديال الشكلاط، هادو البسكوت حتى هما من داخل ديال المكسرات. هذه الحلاوة ديال البقرة وديال الشوكولات اللي كنشربها مع القهوه. هذه حتى هي، هانتوما المتابعين ديالي، راه ما شاء الله راه ما كاينش اللي ما كاين سميتو. وغادا نوريكم اللي صايبت يا المتابعين ديالي، الكاليطه المتابعين، الحلوة ديال ريشبوند. انا ما كتعجبنيش على جوج طبقات. الفقاس ديالي ما شاء الله، القريشلات ما شاء الله، ما نقول لكمش القرص هما الافطار ما شاء الله المتابعين ديالي، يعني شيء رائع جدا. وهذا المتابعين ديالي سلو ما شاء الله، نتمنى تاكلوه بالصحة والراحة انتم المتابعين ديالي. هذا سلو ما شاء الله ما شاء الله. وهذه هي الصوينيه ديالي المتابعين، راني عمرت لي غير برات الصغيرة المتابعين ديالي. دابا غادا نصب معكم، نتمنى يكون باين وواضح ان شاء الله باذن الله انتم المتابعين. بسم الله. هذا خاطر المشاهدين ديالي كاملين، هانتوما هذا المشاهدين ديالي كاملين، خاطركم هاد الكويس المتابعين ديالي، هذا كنهديه لكم تشربوه بالصحة والراحة. ودابا غادا انا نجلسوا الناس سميتو ما شاء الله ليا وللزوج، هو غادي يجي حتى هو غادي يبان معايا وغيسلم عليكم كاملين. شكرا للاخ العروسي، يعني رسلتي واحد التهنئة للزوج وسلمتي عليه، شكرا كنشكرك من هذا المنبر. ويكون هذاك شرف لينا الا جيتو، الف مرحبا ومرحبا للزوجة ديالك ولا الوليدات، مرحبا بك والف مرحبا. كما كنقولوا بالمثل المغربي، نهزوك فوق الراس. الا عياو هادو نهزوك فوق الراس. مرحبا بك والف مرحبا. يلا خليكم معايا. مزيان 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 مزيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المتابعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. المهم راني من قبيلة وانا جالسة نساوي هكا نساوي هكا نصايب هكا نصايب هكا، وعلى حاجة بغات تزبط معايا المتابعين ديالي. المهم لا ايوا هانتوما المتابعين ديالي، انا وريتكم كلشي، شاركت معكم كلشي ما شاء الله. دابا غنشارك معكم عن قرب الجوال، الشباكيه ديال المغرب لا يعلى عليها، المكسرات، المية. المتابعين ديالي كيف ما كتشوفوا الكيك ديالي ها هو يا المتابعين، بريوات ديالي شوية شوية، مسمن ديالي المتابعين ديالي، حيت راني مغطيه داكشي باش جا معاه، مرة حاطه تبارك الله ما شاء الله. هانتوما حتى 5 د الحبات راه ما غناكلوهمش كاملين المتابعين ديالي. كما كتشوفوا هذا السلو ديالو ديال الطبيصلات ديالنا فاش نحطوه. هذا خلاص انا وريتكم المتابعين ديالي كيف ما كتشوفوا انتو. ايوا هذا الفقاس ديالنا المتابعين ديالي، وهذا الغريل الكاليط، هذه ريشبونت، هادو القريشلات راهم جاو غزالين المتبعين ديالنا. الاصل المغربية عمرت غير البراد الصغيرة المتابعين ديالي، لان ما كاينش اللي غادي يشربوه. هذه هي الصويني ديالنا. وهذا الزوج ها هو فين جالس، ها هو ها جالس ملاهي مع الجوال، التهنئات ديال العيد وكل شيء. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين ديالي. ايوا هذا المسك المتابعين ديالي، نسيت ما قلت لكمش حتى هذا المسك ما شاء الله اللهم بارك. هادشي اللي كاين المتابعين ديالي، يلا خليكم معايا. نشوف واش دايرة الفلاش. ساعة دايرة، ما عرفتش علاش التصوير جاني ناقص. هذا الزوج هو غادي يهضر معكم تا هو غيبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وانتم بخير. اسال الله العلي العظيم ان يتقبل منا منكم وان يجعلنا واياكم من الفائزين المقبولين يا حي يا قيوم، وان يتقبل منا منكم الصيام والقيام وقراءة القران وكل عمل صالح، وان نتجاوز عما ساء من اقوالنا وافعالنا يا رب يا كريم. كل سنة وأنتم طيبين، تقبل الله منا منكم، الله يعيد علينا وعليكم بكل خير وبركة يا حي يا قيوم، اللهم آمين. وشكرا لكل من سأل عنا كيسال عليك قبيلة الاخ العروسي من أي دولة، سواء من بلجيكا أو من إيطاليا أو من فرنسا أو من أي بلد آخر. شكرا جزيلا وبارك الله فيكم. حياكم. قال لي باش قبيلة شفتو باش بدا في واحد الفيديو، قال لي تهلاي في الزوج ديالك لان كيساوي فعل الخير وكيساعدك على فعل الخير. الله المستعان، نسال الله ان يوفقنا وياكم في فعل الخيرات ويتقبلها منا. حتى هو راك شفتي القناة ديالو ما شاء الله، حتى هو يعني كيساوي خير بزاف هذا الاخ العروسي هو والزوجة ديالو ما شاء الله. الله يوفقكم يا رب، اللهم كامير، ويكثر بحالهم، يعني يكثر الناس بحالهم ان شاء الله باذن الله. امين، بارك الله فيكم جميعا، حياكم الله، شكرا جزيلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا وسهلا. دابا غادا نكمل معكم الفيديو، غنصب الشاي ليا وللزوج. شوفينا مع طالعه والله العظيم هادشي الله يا ربي راه كاسير حطيتها نصب له هو. الله المستعان وصافي. صب لك كاس اخضر، صب لك كاس اخضر علشان المملكة العربية السعودية ان شاء الله. انت ما تبغى تطلعي برا انت؟ طيب لسه انا كنصور. لا عشان افسخ انا. لا نطلعوا هاك هاك الشاي طيب باليمين. ابجد هوز حطي كلمة. هاك نجيب الطاولة. عندنا انها هي لغة عربية. في كلام انها هي لغة عربية، انا لغة عبريه، انت ايش رايك في هالقصة؟ المهم هالطاوله يعني احنا كثير سمعنا واحنا صغار، وحتى جنبك ها الصحون اللي عجبك خذيه. المهم هادشي اللي كاين المتابعين ديالي. المهم درت معكم هاد اللقطة. ايوا المهم شكرا لكم، ومرة ثانية عيد مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير. شوفوا الجلابه المغربية ما شاء الله دابا ليها تقريبا شنو نقول لكم، واقيلا 10 سنين. اختي اللي غادا تولي تذكرني تقولها ليا. شوفوا الجلابه المغربية المتابعين ديالي راها من كلها منبته، ولكن ما غيجيش نوريها لكم كاملة منبته من هنا، واحد النبتة هي هنا ونبتات لتحت ما شاء الله، ما غاديش يبانوا لكم. ها نتوما ما عرفتوش يبانوا ولا لا. وهادشي اللي كاين المتابعين ديالي، وكنهدي للمتابعين ديالي هاد العطور الزوينين كاملين، كنهديهم لكم المتابعين ديالي، كنهديهم لكم كاملين المتابعين ديالي كاملين عزاز وغاليين. شكرا لكم. وغنعطي واحد الكلمة دابا الاهل ديالي كاملين، كنسلم على خوتي كاملين واحد واحد، ما في داعي لذكر الاسماوات. كنبغي نسلم عليكم كاملين خوتي بالنساء ديالكم بالوليدات ديالكم. كنبغي نسلم على الاخت ديالي من هنا حتى لفاس، والزوج ديالها والولد ديالها والبنت ديالها من هنا حتى لطنجه. كنبغي نشكر فاطمة الزهراء ميزيلا باش تعرف عليها ميزيلا، كنبغي نشكرك بزاف الحبيبة ديالي ميزيلا، كنعطيك واحد البوسه من القلب، وحتى الاميمة كذلك حتى هي واحد البوسه من القلب، ولكن ميزيلا اكثر الحبيبة ديالي. شكرا لك، شكرا لك. كنقول لك، كتقول لك خالتك عيد مبارك سعيد، كل عام عيدوا علينا وعليكم ان شاء الله بالصحة والهنا، ونكونوا ان شاء الله من الصوامين، وعيدوا علينا ربي بالصحة والسلامة، ومن العيادين ان شاء الله، ونكونوا ان شاء الله صمنا بالخير، ويكون ربي يعني يقبل منا جميع صلاتنا وصيامنا واي شيء سويناه. شكرا لكم. كنبغي نسلم على اسيا بنت الاخ ديالي من هنا حتى لاسبانيا، كنقول لك شكرا، وكنسلم عليك وعلى الزوج ديالك وعلى الوليدات ديالك، وكنسلم عليكم وكنعطيكم واحد البوسه حارة. وكنبغي نسلم على بنات خويا كاملين، اشراق، ريتاج، كنسلم على فاطمة الزهراء، اكرام، كنسلم عليكم كاملين العائلة كاملة. وكنسلم على تحياتي ليحيى ولد خويا. والمهم ما في داعي للوليدات كاملين، الا جيت نجبد غنجبد شي وغيبقى شي وغيتقلقوا عليا. كنبغي نسلم عليكم كاملين، كنقول لكم عيدكم مبارك سعيد، كل عام وتكونوا ان شاء الله من العايدين الفايزين ان شاء الله يا ربي، ومن هنا حتى المغرب. تحياتي لخوتي من القلب من القلب من القلب. كنبغي نقول لكم عيدكم مبارك سعيد، راكم في القلب، راكم في القلب. وشكرا لكم، شكرا لكم. والميمه ديالي الحبيبة ديالي الكبيده ديالي، الله يخليها ليا ويخلي لكم والديكم ويطور ربي بعمرها مع العمل الصالح يا رب العالمين. تحياتي للميمه ديال مراكش، تحياتي ليها وتحياتي للاولاد ديالها والبنات ديالها. شكرا لك يا الحبيبة ديالي اختي امينه من القلب. شكرا لكم، شكرا لكم. والله عييت ما نجبد، كنخاف شي يتقلق عليا. راه اش غنقول لكم، ملي كنجي قدام الكاميرا كيهربوا العبارات، كيهرب كل شيء. هادشي اللي كاين المتابعين ديالي، كنبغي نسلم عليكم كاملين، كنقول لكم. فقط شاركت معكم اجواء ديال العيد، ولا خرجت ومشيت لشي بلاصة نولي نشارك معكم، علاش لا. شكرا لكم المتابعين ديالي، مع السلامه. ما تنساوناش واحد like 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 like، التعاليق الزوينة بحالكم كتهمني. شكرا لكم، شكرا لكم، راه كاملين كنشوف التعاليق ديالكم. شكرا لكم، شكرا لكم، مع السلامة لفيديو اخر ان شاء الله باذن الله. يلا مع السلامه. اهلا وسهلا بالحبايب، اهلا وسهلا بالحبايب، اهلا وسهلا حبيبي حسن، اهلا وسهلا. كنقول لك عيد مبارك سعيد، عيدك مبارك سعيد ولدي، ويعيدوا عليك علينا بالصحة والخير والبركات. وكنقول للزوجة ديالك حتى هي عيد مبارك سعيد، كل عام وانت بخير من العائدين ان شاء الله يا ربي، وتقبل الله منا ومنك، وعيدك مبارك سعيد. وكنقول عاوتاني للولد ديالي عصام، عيدك مبارك سعيد الحبيب ديالي، كل عام وانت بخير انت والزوجة ديالك. كنقول لكم عيدكم مبارك سعيد، ومعليش ولدي عيدكم مبارك سعيد، ولو ما انا ما حاضرش معكم، انا كنعرف الجهد ديالي حاضر معكم ان شاء الله باذن الله. وهادشي اللي كاين الحبايب ديالي. انا غندور لكم ابو يوسف حتى هو بغى يهنئ لكم العيد. عينو بلاتي، خليك بلاتي حيت راني مزوميه. يلا السلام عليكم، كل عام وانتم بخير، تقبل الله منا منكم الصيام والقيام وقراءة القرآن وكل عمل صالح. نسأل الله يتقبل منا منكم وأن يعيد علينا وعليكم بالصحة والأمان والتقوى والإيمان. توحشناكم بزاف، دعواتنا لكم دائما ولزوجاتكم، وخاصة الحبيب عصام، ما نسمع صوته، نبغى نسمع صوته، نبغى نشوف رسالة بالواتس، نبغى نشوف أي شيء. وفقكم الله، اهلا وسهلا. حتى الخوت غيشوفوا هذا الفيديو، كلشي غادي يشوفوا. تحية للخوت كاملين، الخوت كاملين، وتحياتنا جميعا لكل الاقارب، ل علال وخمار وعبد الاله، محمد، ليلى، محمد مشيتي الليلة كيجري محمد، عبد الوهاب، عبد الوهاب، وازواجهم وزوجاتهم، اولادهم. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والقبول، نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من المقبولين الفائزين بجنات النعيم ورضوانه. آمين يا اللهم آمين. اللهم آمين. وأكبر تحية لماما طامو كبيدة ديالي. كبيدة ديالو، هذه قال لك كبيدة ديالو، الكبيدة ديالي أنا، هذيك الشحيمة ديالي، الشحيمة ديالي، الفافة ديالي. معليش وليدي يا ولادي، معليش حسن، راني حيدت ولدي الحوايج ديالي، حيدت سميتو، لبست غير سميتو. تقدروا غتشوفوني واقفة غير بالنص ديال الصورة، وخليكم معايا. يلا انت ولدي، انا حبيت ندير لك غير هاد اللقطة باش تشوف. انت راني حيدت حوايجي، ما فيا ما نولي عاوتاني اللباس وعاد نبان ولدي، فهمتي؟ راك عارفه ولدي. تحياتي ليكم بجوج بكم، وتحياتي لفاطمة الزهراء وفاطمة الزهراء، وتحياتي كبيرة للكبيده ديالي افنان، وتحياتي للحوريه حتى هي نسيتها ما جبتهاش، تحياتي لوفاء، تحياتي للجميع اللي ما جبتكم، سمحوا لي راني نصلت الحوايج. هانتوما كما كتشوفوا المتابعين ديالي، ها انتم حتى الجسمه كلشي حيدتوه المتابعين ديالي. هذا الفستان اللي خديت في العيد، هذا اللي كنت لابسه من الصباح، ولكن ملي بغيت نصور مشيت لبست جلابه مغربية، قلت علاش لا غادا نبان مع المغاربة، الاهل ديالي والاهل ديالي الثانيين، علاش لا ما نلبسش جلابه مغربية؟ داكشي علاش. المهم كنسلم عليكم، يلا مع السلامة. اويلي باقي مقطعش، علاش؟